مرحبا بكم في zapping منى باندا. ال zapping اللي تشوفوه كل نهار حد في برنامج نهار لحد ما يهمك في حد. صحيح غبنا عليكم، اما les stars متاعنا نورونا في الدراما التونسية. من اكثر الفيديوهات اللي عجبت ودارت رمضان السنة الفيديو اللي باش تشوفوه توا. من وسط قلبي يا دار من ال regard جهاد، زعما منين جاتو l'inspiration؟ من وسط قلبي يا دار. اكيد الحجامة زاده انسبيريتها بالسيد هذا. برا مخيبي، برا حجم راسك، تعيط لهم الناس كلها راني نطار نطار. امين الامام يعبر امور français بالعربي. كنت نجم نمشي لامك في العكري في دارك نذبحها قدام اختك فتيمه. ساعتين déjà استنينا ساعتين، زوز مع زوز أربعة. وتوا حصريا باش نشوفوا الحقيقة المرة اللي خلات بسام يحط أمين فرنساوي يحكي بالعربي. Bonjour monsieur Jean-Pierre, où étais-tu hier? Oh my God! Wow! رمضان السنة رينا أنواع وأشكال الإدمان الكل، كوكايين، زطلة، نفة، كحول، أما الإدمان هذا أول مرة نشوفوه. ده الواد اللي ورا بيشم واللي قدام ده بيشرب بانجو مخدرات، انا شميت الريحة ودخت. استرنجة يا اسطى، اديني الحقنة بسرعة ارجوك، محتاجه الجرعة. اوه اديني الحقنة بسرعة ارجوك، انا عايزه الجرعة. اما نضال في اولاد مفيدة السنة ما فهمناش بيرم ولا الشيخ مورو. يا بابا هو استئناف حتى لين تتعين القضية، والاستئناف يوقف التنفيذ، ومن بعد عندنا التعقيب، وفي التعقيب ينجم يعمل مطلب في ايقاف التنفيذ. تعدى هذايا صغارنا اللي باش تورث مش احنا. اخي ما نجموش نفضوا مشاكلنا بكل هدوء في الدار، لازم العرق حرام. راه في بالك انه ابغض الحلال عند الله الطليق. اللهم صل على النبي، بارك الله يا عوام. هو صحيح ولا يفهم في الدين والمحاماة، اما حتى في التقليد ابدع. مش نفدلك ماريش خوها هايمن كيف يعمل. يا شجاع. كان هذا zapping اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. مناسبة عيد الامهات نقول لامي الغالية ان شاء الله كل عام وانت حيه بخير وربي يخليك لينا، والامهات تونس الكل ربي يخليكم لينا. نتلقاو الجمعة الجاية zapping جديد. برافو منى باندا.